ما اجانا نشوفهم، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم ولا تمرنا طيوفهم، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم. المحرم وينكم ما حد يجينا، يلي شوفتكم غدت حسرة علينا، ردنا بس طيوفكم ما صح بدينا، يل صوركم غطت دروب المدينة، يل صوركم غطت دروب المدينة. دوم تير بعيوننا هالبت تردونا، تكتبي من الطيح دمعات المحاجر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، تكتبي من الطيح دمعات المحاجر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجونا نشوفهم، ما اجونا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم ولا تمرنا طيوفهم، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم. فارقين اعزاز يا ليل التجافي، هم ناموا بالنجف نوم العوافي، واحنا ضيع عيوننا من الفرقة طافي. يا حروب الفتنة ما مليت كافي، ويا حروب الفتنة ما مليت كافي. الشميع طفيتي أعز ناس خذيتي، للعراق أجسادهم صارت سواتي، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، للعراق أجسادهم صارت سواتي، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجونا نشوفهم، ما اجونا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم ولا تمرنا طيوفهم، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم. العبرة ترسى صدورنا وحش المواكب، بينا كل واحد صفة ضيع لصاحب، وبينا يتجدد حزن طف النوايب. ومن نشوف أطفالهم تبكي وتعاتب، من نشوف أطفالهم تبكي وتعاتب. ما لقينا قبورهم عود ريدنا نزورهم، واكتفينا بلافتة جبر الخواطر. هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، واكتفينا بلافتة جبر الخواطر. هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، ما اجونا نشوفهم، ما اجونا نشوفهم، ما اجونا نشوفهم، ولا تمرنا ضيوفهم. كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم. المحرم والمدن نشرت حزنها، ويا عذاب الوالدة ما رد ابنها. تطلعي يوم الطبق يهمل جفنها، بالمواكب تسألي للغاب عنها، بالمواكب تسألي للغاب عنها. البتاحة الشايفة ناظرة ابن وخايفة، ما يطبر عالصبط واليوم عاشر. هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، ما يطبر عالصبط واليوم عاشر. هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر، وما اجونا نشوفهم، وما اجونا نشوفهم، ما اجونا نشوفهم، ولا تمرنا ضيوفهم. كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. كانوا ويانا يخدمون المنابر، هالسنة يخدمون ويا أهل المقابر. ما اجانا نشوفهم، ما اجانا نشوفهم. الهندسة الصوتية والتوزيع حيدر المحمداوي. الكلمات للشاعر أبو حيدر المجراوي. أداء الرادود الحسيني على الضمير. التوزيع والبث الشبكي حسين علي العبادي.